السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله يا ربي يلقاكم في احسن الاحوال واتم الصحه. واللي كيشوفوا لا فيديو نتاعي اول مره كنقول لكم ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. هاد النهار ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشارك معكم كيك بالتوت بميختاي. صراحه كيجي زوين بزاف، كيك بسيط عادي سهل، مقادير بسيطه وكيجي لذيذ ورائع. خليكم مع المقادير وطريقه التحضير. نقول لكم المقادير. هنايا عندي جوج ديال البيضات بحراره المطبخ. دائما من الاحسن البيض يكون بحراره المطبخ، سينو الا كان عندكم في الثلاجه جبدوه على تيساع ولا كنتم مضروبين به ديروه في الماء سخون واحد 5 دقائق ولا وصافي غادي ديك الساعه ياخذ درجه حراره المطبخ. فوالا جوج ديال البيضات كما شفتوا متوسطين. عندي هنايا نصف كاس ديال سكر حبيبات سكر سنيده، عندي كاس الا ربع ديال زيت المائده، نص كاس ديال الحليب، رشيشه ديال الملحه، عندي هنايا معلقه ديال الخميره ديال الحلوى ولا 7 غرام، عندي قشور ديال الحامضه وعصير ديال الحامضه اللي هو سيترون، عندي هنايا كاس ونص دقيق ما يعادل 190 غرام، وعندي هنايا 100 غرام ديال ميرتي ولا التوت الازرق ولا البلوبيري 100 غرام. فوالا هنايا هادو هما المقادير اللي عندي. دابا غادي ندوز لطريقه التحضير. هنايا بسم الله غادي ناخذ واحد لوبول اللي غادي نوضع فيه داك البيض، جوج ديال البيضات، وغادي نضيف عليه واحد الرشيشه ديال الملحه، انا هنايا مدابزه مع ولدي قش باغي هو يطلع البيض غادي نضيف عليه السكر وغادي نطلعو مزيان بالباطور كما كتشوفوا على درجه مرتفعه حتى يتقال لي الخليط ديال البيض. عاده نحبس بالتطراب عفوا ونضيف عليه انا ولدي هنايا مديرونجيني ما خلانيش الصراحه نديرها على خاطري، كيختش وخايفه عليه الا يقيس يدو بهذاك الدراب. فوالا كما قلت لكم خصني نضربو مزيان حتى الخليط يتقال. هنايا كما كتشوفوا الخليط ولا على هذا الشكل. هنا غادي نضيف عليه الزيت وانا كنطرب ما نحبش التطراب، وغادي نضيف الحليب حتى هو مع التطراب المستمر حتى مهم يضاعف لي الحجم ديال الخليط. دابا غادي نضيف عليه هذاك القشور ديال الحامض والعصير ديالها حتى هو غادي نضيفو، ونخلط ونضيف الدقيق ولا الفرينه اللي عندي. كما قلت لكم كاس ونصف، انا الكاس هنا تاع العنبه اللي معروف عندنا في المغرب ولا الكاس اللي كيهز 120 غرام. درت 190 غرام ديال الدقيق، زدت عليه دابا هذيك الخميره ديال الحلوى معلقه صغيره ولا 7 غرام صافي، وغادي نخلط الخليط تاعي مزيان حتى ينسجم لي الدقيق مع الخليط اللي عندي ديال البيض. هنايا خديت واحد معلقه ديال الدقيق اللي غادي نفند فيها هذاك الميختاي ولا هكا باش ما يهبطليش في القاع ديال الكيك، وصافي غادي نصبو على الخليط ديال الكيك. والخليط هو واجد كما قلت لكم سريعه دغيا كتوجد ما كتاخذش وقت كثير، والاهم هادشي كتجي زوينه بزاف. هنا كما كتشوفوا ولدي قال لك هو يحرك. محمد واش راك دير؟ سلكم أراني سلكم السير ودراري البصنة ومدراري واش راك دير هنا؟ أشتب سيغل سلك. انا هنا يضحكني ولدي زعما هو بغى يهضر ديك الدخله اللي كان المقدمه اللي كنديرها انا راه حاول
بغا يقول زعما بحالي ساعه ما عرفش يقولها مسكين بالعربيه. المهم فوالا انايا غادي نحرك مزيان هذاك الخليط حتى يندمج لي مع بعضياتو صافي. وغادي نجيب هذاك المول، خديت هذا المول الطولي، تقدروا تاخذوا اي مول بغيتو، اللي غادي نكون بطبيعه الحال دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. الفران راني مسخناته على 180 درجه. غادي ندخل الكيك في الفران، نخلي من ندخلو غادي نقص نردها 170 ونخليه يطيب على خاطرو. انا خدا لي نص ساعه نيشان، نص ساعه حليت الفران لقيته باقي له غير شويه ويتحمر، يعني كان طايب صافي. والكيك هو واجد. فوالا انايا زينتو واحد الرشيشه ديال سكر كلاصي فوالا، ودرت مع جنيباتو هكذا التوت. فوالا هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه، زوينه، نتمنى تجربوها. ما تنساوش ديروا لايك لا فيديو، ولا عجبتكم تبارطاجيو مع حبابكم وصحابكم، وما تنساوش تشجعوني تاني باش نبقى نقدم لكم حوايج اخرين اكثر. نخليكم دابا حتى الفيديو الجديد ان شاء الله. من تما تبقاو على خير. السلام عليكم.